هذه إذاعة إرنا. المستمعات والمستمعين الأفاضل متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الجمعة 27 من سبتمبر. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل نقدم لكم في المستهل نشرة للأخبار، يعقب ذلك فاصل غنائي، ثم يقدم لكم الزميل أحمد شريف وضمن برنامج نافذة ثقافية الجزء الثاني من اللقاء الذي أجراه مع الفنان الصاعد عبد العزيز ميرانت. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. غياب إريتريا من التمارين البحرية لدول حوض البحر الأحمر. رئيس الوزراء السوداني يعرب عن تفاؤله بمشاركته في جلسات الجمعية العامة للأمم المتحدة. وقلق أمني من تصاعد العنف في الكونغو. كانت هذه مستمعي ومستمعات الأفاضل عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة إرينا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. غابت إريتريا عن التمارين البحرية لدول حوض البحر الأحمر، والتي ضمت قوات من المملكة العربية السعودية وجيبوتي والصومال والسودان واليمن والأردن ومصر. وغابت إريتريا عن التمارين التي بدأت في يوم السبت الماضي في المياه الإقليمية للمملكة العربية السعودية وبدعوة من القوات البحرية السعودية. وقال القائد العام للقوات البحرية السعودية الأدميرال صادق بن محمد الحربي بأن التمارين تشتمل على تمشيط المياه الإقليمية والتعاون الاستخباري والتعاون اللوجستي والسيطرة. ولم تذكر الأسباب التي غابت بها إريتريا عن التمارين رغم انضمامها لمنظمة دول الحوض ومشاركتها في الاجتماع الذي عقدته المنظمة في القاهرة. أعرب رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك عن تفاؤله بالزيارة التي بدأها يوم السبت الماضي إلى نيويورك، لافتا إلى أنه سيلقي خطابا في اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة اليوم. وقال حمدوك في بيان في مستهل زيارته إلى نيويورك أنه سيجري عددا من الاجتماعات الثنائية واللقاءات مع قادة الدول حول قضايا السلام في السودان وإعفائه من الديون وإزالة اسم السودان من الدول الراعية للإرهاب والتعاون الاقتصادي، لافتا إلى أنه سيلتقي مع الجالية السودانية في نيويورك. وكان الدكتور عبد الله حمدوك قد أعرب عن سعادته برسالة التضامن التي أطلقها الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريز مع السودان. وقال حمدوك في بيان لمجلس الوزراء: سعدت برؤية رسالة التضامن والموقف القوي مع الشعب السوداني والالتزام لمساندة الانتقال الديمقراطي الذي طال انتظاره في البلاد، وذلك في تصريحات أنطونيو غوتيريز الأمين العام للأمم المتحدة ورسالته التضامنية التي قال فيها أن السودان يشكل أملا كبيرا بالنسبة للعالم. أعربت مفوضية حقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة وعلى لسان المتحدثة باسمها مارتا هورتادو يوم الجمعة الماضي في جنيف عن قلقها البالغ إذا تصاعد العنف المرتكب ضد المدنيين في منطقة إيتوري وجنوب كيفو في شرق جمهورية الكونغو الديمقراطية. وقالت المتحدثة أن هذا يرجع إلى نشاط الجماعات المسلحة، إضافة إلى عجز قوات الأمن عن وضع حد للعنف هناك، مشيرة إلى أن هذا العنف نتج عنه عدد متزايد من الانتهاكات الخطيرة لحقوق الإنسان وعشرات القرى المحروقة وآلاف النازحين. وقالت المتحدثة أن أحداث العنف في المنطقتين لا علاقة لهم ببعضهما بعض، ولكن لهما خصائص مماثلة، حيث تهاجم الجماعات المسلحة التي تقوم بشكل كبير على أسس عرقية وأحيانا متحالفة مع مجموعات أخرى ضد المجتمعات المسيطرة على الأرض والموارد، لافتة إلى أن 14 مدنيا قتلوا بشكل وحشي يوم الثلاثاء الماضي، وأصيب 4 في مقاطعة إيتوري، وكان من بين الضحايا 11 طفلا تتراوح أعمارهم بين 7 و15 عاما، قتلوا جميعا برصاص ثم قطعت رؤوسهم. ونوهت المتحدثة إلى أن عدد من قتلوا في إيتوري منذ أول يونيو وفقا للبيانات التي جمعتها المفوضية بلغ 197 مدنيا على الأقل، وهو العدد الذي لا يشمل ضحايا الأسبوع الماضي
في حين تم الإبلاغ في نفس الفترة عن 51 ضحية للاغتصاب وغيره من أشكال العنف الجنسي على الأقل في منطقة إيتوري. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه نشرتنا الإخبارية وهذا تذكير بأبرز عناوينها. غياب إريتريا من التمارين البحرية لدول حوض البحر الأحمر. رئيس الوزراء السوداني يعرب عن تفاؤله بمشاركته في جلسات الجمعية العامة للأمم المتحدة. قلق أممي من تصاعد العنف في الكونغو. هذه إذاعة إرنا. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعات الأفاضل إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة إرنا. متابعة طيبة أتمناها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها نحن نلتقيكم سادتي في حلقة متجددة من برنامج نافذة ثقافية، ويسرنا أن نكمل ما بدأناه من حديث مع الفنان المحترم الأخ العزيز عبد العزيز مرانت. التقينا طبعا في الحلقة السابقة من برنامج النافذة الثقافية، وتوقفنا في لحظات أو بدايات العمل الفني وبدايات الأناشيد وما إلى ذلك. مرحبا بك أخونا مرانت في حلقة جديدة من برنامج النافذة الثقافية. هذه إذاعة إرنا. مرحبا أستاذ أحمد شريف، وسعيد بمواصلة ما قطع من حوار، ونكمل إن شاء الله. طيب يا سيدي الكريم، دائما كثيرا ما تواجه المواهب والإشراقات الفنية، غالبا ما تواجه برياح غير مؤاتية أو معاكسة إذا صحت العبارة من الأهل والعشيرة والأقربين يعني. فهل كان طريقك كله مفروش بالتأييد والإعجاب والدفع إلى الأمام، ولا كانت هناك اتجاهات معاكسة؟ بالطبع لا، لأنه البيئة أو المجتمع نفسه، تكويناته، ثقافته، وهو مجتمع متدين وعنده نظرة في الجوانب دي وكده، فبالتأكيد كان في رفض وكان في اعتراض وكان في امتعاض من البعض، وكثير ما كان يتكلم معي بعض الناس من أخي الموضوع ده ما يشبهك والموضوع ده ما ينفع وكلام من هذا القبيل يعني. لكن والإنسان مدام هو عنده رسالة عايز يوصلها وعنده هدف، يتحمل كل الضغوط أو كل الأشياء دي ويواصل المصير يعني. طيب، هل موقفك كان نابع على أنه دفعتك إليها مثلا، يعني دفاعا عن ميولك وعن هوايتك، لأنه ده تيار جارف طبعا يعني، والواحد دائما يتصدى له، المبدعون دائما يتصدوا لمثل تلك الرياح الغير مواتية. هل كان دفاعك لمجرد أنك يعني تدافع عن حريتك، تدافع عن ميولك، ولا كان لك فهم آخر للفن ورسالته في الوقت ذاك يعني؟ هو يعني رغم صغر السن في ذاك الوقت، ولكن كان عندي قناعة وكان في إحساس إنه الفن رسالة ودور كبير ومهم، وإذا أتقن الإنسان يعني أداء الفن واختار الطريق اللي يمكن يوصل للهدف، فكنت أحب يعني الفن، كنت أجد نفسي في هذا الاتجاه، ولكن برضو قناعت إنه الفن رسالة، وكان هو برضو إحساس يعني معزز في إنه الواحد يظل يعني أو يواصل، مع إنه وقتها كنت صغير يعني المفاهيم دي يمكن أكبر مني بكثير، إنه فن رسالة وعنده دور والكلام ده كان هو أكبر من عمري وقتها، بس سبحان الله أنا كان في إحساس إنه هو رسالة وهو دور ولازم يعني الواحد يأتيه كده يعني، فكان في إحساس من النوع ده برضه. طيب،
قراءاتك لاختلاف العلماء وحكمهم ورأيهم في الفن والموسيقى، يعني بعد ما كبرت وكده، أنا عندي إحساس أنك أنت قرأت في هذا المجال وعن قناعة تمارس هذا الفن، أليس كذلك؟ وشوف يعني الفن هو جزء من موروث المجتمعات بغض النظر عن المسائل الدينية وافتاءات العلماء حلال وحرام والكلام ده وكده يعني. فحضارات الأمم يعني من أهم الأشياء اللي توجدت من ضمن حضارات الأمم الفن كان جزء من الحضارات. لو شفنا في النقوش الأثرية، الأشعار اللي كان يعني موجودة وقتها، حتى في النقوش كان في علامات تدل على النوت الموسيقية، الأحرف الموسيقية اللي تكتب نوت الآن كانت موجودة في بعض النقوش. الفن كان عنده دور في حضارة الإنسان منذ القدم، بالتالي هو جزء أصيل من حياة يعني الناس. لكل فنان قناعاته الشخصية وخطه في العمل وكده. أنا في رأيي إذا أحسن الفنان يعني هذا الفن ووظفه لقضايا يعني تهم المجتمع وتوعية الناس، ولعب دور يعني مهم في إنه يعكس أشياء ممكن الناس ما تقدر توصلها. الفنان هو صوت الأمة، يعني ممكن الإنسان لو داير يقول حاجة في إطار خطبة سياسية أو خطبة دينية أو أي حاجة، يمكن يواجه ببعض الأمور، يعني ممكن يكون في رفض، ممكن الناس ما تتقبله كده. لكن الفنان أي عمل أنت توصل من خلال كلمات ولحن أو شعر أو لوحة أو أي حاجة يوصل للناس ووصول يكون أسهل يعني. جميل. هذه القناعة مع سياسة الدكتور يعني. ولا زالت هذه القناعة وتتطور وتكبر ويشتد عودها أكثر وأكثر مع مرور الزمن. أعزائي المستمعين، معكم الفنان المبدع عبد العزيز مرانت في حلقة من برنامج نافذة ثقافية. سيد مرانت، مرحب بك مرة ثانية. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. تفتكر أو تقدر تقول لنا ما هي الأصوات المحببة إليك، يعني الأصوات اللي دفعتك؟ يعني صحيح أنت كفنان ربما بتهوى أو تستمع إلى أكثر من فنان، سواء كان في إريتريا أو في السودان بحكم النشأة، وهذه هي تكوينات المجتمعات اللي في المنطقة عموما يعني. فمن هو أقرب الأصوات إلى نفسك وإلى مزاجك الفني من الإريتريين والسودانيين؟ وطبعا يظل الأستاذ عميد الفن السوداني الأستاذ أحمد مصطفى رحمه الله هو الفنان المفضل. كنت أعشق أعمال هذا الرجل بالحد الذي لا يوصف. هذا وكل الأصوات السودانية، عمالقة الفن السوداني أصوات جميلة وألحان خالدة ولها انتشار حتى على حدود الخارطة الأفريقية، ليس على حدود السودان فقط، وهذا شيء ما فيه شك أبدا. لكن الأستاذ العملاق فنان الوطن وغرب الأغنية الإريترية الأستاذ إدريس محمود علي فق الله أسره، نعم، يظل هو الملهم والمدرسة التي يعني تنتمي إليها، تأثرت بها وتعلمت منها الكثير، لأنني يعني في بدايات استماع الأعمال الوطنية والأغنيات الإريترية كانت الأستاذ إدريس محمد علي، من خلال يعني شرايط الكاسيت اللي كانت وقتها. فالوالد بحكم عمله في اتحاد العمال الإريتريين كان دائما ما يجي يحضر سمينارات في الميدان، وفي كل مرة كان إنه يجيب معاه إصدار أو إصدارتين لأعمال الأستاذ إدريس محمد علي. فكنا نجدها في البيت يعني متوفرة وكذا، فكنت أسمعها وأنا صغير. فالتأثر كان واضح يعني. بدأ التعلق والتأثر بالأستاذ إدريس محمد علي. جميل. طيب هسي لو دخلناك في اختبار كده يعني عفوي، كده دندن لنا من أغاني المرحوم أحمد المصطفى، أي أغنية تحبها أنت؟
والله يا أحمد مصطفى، فيك يا ميسى أسباب أذايا، في السودان همي وهدايا، سرت مؤمن الليل هدايا، وزي طائر مكسور جناح. جميل جميل جميل. جميل جدا. طيب أول أغنية قدمتك للجمهور كانت يا تو أغنية تفتكر يعني يعني فعلا خطتك في قلوب الجماهير، يعني غير مرحلة هو طبعا الأساس وكده، يعني لما صعدت اعتليت المسرح ولقيت نفسك أنك فعلا لك جمهور ولك تاريخ، لك مستقبل في الفن. هو طبعا من الصدف الجميلة أو الأشياء المحفزة في المسيرة. البداية كانت يعني البداية الفعلية لي كانت من خلال نادي الضباط الخرطوم بحضور العمالقة إدريس محمد علي، والفرقة الموسيقية اللي كانت معه وقتها الأساتذة مختار صالح وناس عارف وكمال سنة كم وصلاح ده يا عبد الدين. العزيز؟ كان في 2001 كانوا في جولة للسودان، وكان للاتحاد العام للطلاب الإريتريين دور في الموضوع. ومن هنا يعني أنا أحيي أخواننا في الاتحاد العام للطلاب الإريتريين ونثمن جهودهم ومجهوداتهم الجبارة في السودان من خلال الاتحاد ومناشطة الاتحاد في فعاليات مختلفة في السودان. فكانوا كانوا جولة حفل في الخرطوم، والشباب جو تكلموا مع مختار وقال له يا أخي عندنا أشياء دارين يعني تدوه فرصة يشارك، هو فنان الاتحاد، لأنه أنا كنت وقتها يعني أشارك في مناسبات الاتحاد في المناسبات الطلابية وكذا. فقالوا هي فرصة ونشوف يعني. وبالفعل يعني التقيت بأستاذنا إدريس محمد علي، وقتها كان أول مرة ألتقيه من قريب. إدريس طيب سمح لك على طول أرحب، وكان رجل طبعا يعني وما في يرحب كلام. بالأصوات الجديدة وكذا. فهو يعني الآن أنا قلت لك هي كانت يعني المصادفات العجيبة والمحفزة يعني وقتها، يعني لأنه أنت كبداية أول مرة حتواجه جمهور عريض، جمهور في مكان زي نادي الضباط. تخيل يعني نادي الضباط يكون ممتلئ يعني بالحضور، وفي مسرح ومعاك فرقة يعني فرقة محترفة، يعني فرقة يعني زي ما تقول عليها فرقة فخيمة يعني. نعم محترفة. طيب ودخلت بدون بروفة أو أي حاجة معاهم؟ بدون بروفة. وقتها كانوا في فندق، ف الأستاذ مختار الموسيقار الكبير من هنا نحييه من هنا طبعا، مختار وفرقته كلها. نعم كان هو المسؤول الفرقة. ففي البداية طبعا كان متخوف من إنه كيف يعني واحد يشارك في مثلا أغنية أو يقدم أغنية وهو ما عمل أي بروفة مع الموسيقيين وكذا. وهو طبعا شيء ما فيه كلام أبدا، يعني أي إنسان في الأول لازم يعمل يعني تعمل بروفة أو تنسق مع صح. ده شيء بديهي يعني في الفن. فالمهم أنا ما أعرف وقتها يعني كان في ثقة بالنفس ولا هو كان بس الدافع إنه واحد داير يشارك في الأمسية دي مهما كلف الأمر. المهم أيا كان السبب. وفيها مخاطرة بالنسبة لك ذاته. هي مخاطرة، نعم ما في هي شيء. كانت مخاطرة كبيرة. لو حصل أي ارتباك أو حصل أي خلل وأنت تشتغل وقتها ممكن تكون هي بداية النهاية جدا. طيب السيد عبد العزيز، طبعا أنت يعني قبل ما تبدأ أديتهم الميجر حقك، سألوك من الميجر، سألوك أول من الأغنية؟ أيوه هو سأل الأغنية، فقلت له أنا حشارك بأغنية بعلق رين للأستاذ إدريس محمد علي في وجوده. وطبعا في وجوده هو يعني وقتها هو طبعا الكبير يظل كبير طبعا دائما في مواقفه وفي في
تحفيزه للناس وتشجيعه واهتماماته للشباب والناس اللي يكونوا في بداياتهم وكده. وهنا يظهر لك دور الفنان الكبير والحقيقي، يعني هو فعلا فنان. فهو كان من ضمن الأغنيات اللي حيغنيها في الأمسية مكتوبة في البرنامج، الأغنية هو حيأديها، فتنازل عن الأغنية عشان أنا أغنيها. قال لي يا أخي هي كانت من ضمن الجدول اللي أنا حأعمل في الأمسية دي، لكن بأنك أنت حاب تغنيها فأنا خلاص نزلت عن الأغنية. يا سلام، وأديك الفرصة أنت تغنيها يعني. فده موقف نبيل نعم نحييه أينما كان، نحييه أينما كان. وهؤلاء كلهم الفنانين الكبار هم هكذا يرحبوا بالأصوات، هكذا علمنا التاريخ. ولكن الفنانين غير اللي هم الذين يصدون الأصوات الجديدة وكده. طيب أنت لما اعتليت المسرح على نفس الميجر بتاعت أخونا إدريس محمد علي، مختار وقتها قال لي اتذكر، قال لي يا أخي طيب حتغنيها على أي ميجر أو سلم؟ قلت له على نفس الميجر اللي اشتغل فيه رسالة. ده طبعا أول سؤال، هو أول سؤال الزول يركب المسرح يقول له أدينا ميجرك أو على أي ميجر أو هنا السلم اللي حتغني بها. صحيح. فبدينا وفتحوا الستار عن المسرح، وطبعا الأغنية شغالة على أساس الناس كلهم متوقعين إنه إدريس هو اللي حيغني. فإذا بهم شاب صغير كده، شاب صغير وقتها وما أحد يعني عنده أي خلفية عن الشاب. طيب والحمد لله أنا اشتغلت الأغنية وإدريس جاك وأنت تغني؟ إدريس بدأ هو طبعا بعدين بعد خلف الكواليس الجماعة قاعدين يحكوا أستاذنا ود الشيخ وباقي المجموعة اللي كانت موجودة. كان في عامر، كان في عامر فايدة، مليس، وكل الناس اللي ممكن تقول عليهم صف أول في الفرق. في وقتها كان الحضور في المناسبة. فقالوا إحنا كنا مستغربين إدريس موجود معانا والأغنية يديها واحد، وعملت لنا قال لي يعني الربكة إدريس ده هناك ولا هنا؟ حاصل شنو رايد ده قاعدين نسمع الصوت وهناك كده. بدأ إدريس أول واحد جاني طبعا، بعد ذاك المجموعة كلها جات يعني. فأتذكر كلهم يعني دول مسرح وحيوني، وكان لها دافع كبير. غنيت غير أخونا عبد العزيز، غير الأغنية ده غنيت في المسرح ساعتها؟ لا وقتها بس كانت هي، لأنه هي أصلا كانت فرصة يعني فرصة وياها يعني جميلة يعني بزمن البرنامج وعدد الفنانين اللي حيشاركوا في الأمسية ليس سهلا. نعم حاجة كبيرة يعني. طيب ممكن تدينا مقطع منها يا أخونا مرانت؟ اللي انت تشلملم بعل تكبر مسأيا، اللي انت تشلملم بعل تكبر مسأيا، أفوك بريت ودي حقوق رمت حبيا، أفوك بريت ودي وربي رمت حبيا، انت تكحول وكبو من لالتقر دفنيا، وحاويك الروم وكبو من لالتقر دفنيا، يتتلعي وروحات لا ما ربي منيا، لا ما ربي منيا، علق ريد علي برا برا شامات كيد قروب يتحابرا. يا سلام يا أخي، يا سلام يا سلام. التحية والحرية والتجلى لأستاذنا إدريس محمد علي، القامة الفنية الكبيرة. طيب حبيبنا عبد العزيز مرانت، نحن يعني على مشارف الانتهاء من هذه الحلقة في الجزء الثاني من برنامج نافذة ثقافية، وكانت جلسة جميلة. طيب عبد العزيز، ما في شك إنه الأمسية ديك أدتك دفعة إلى الأمام، ومنها أنت شعرت بأنه لك جمهور ولك مستقبل في هذا المجال. طيب عبد العزيز، عندك أعمالك الخاصة بك؟ والله للأسف حتى الآن ما كان في أعمال، وكان في يعني مبادرة من أخونا سعيد عبد الله في آخر مرة جانا في الرياض، قال لي أنا مستعد أتعاون معك وأديك كلمات، والشيخ برضه كان عنده استعداد. وحتى في آخر لقاء يعني كان مع أستاذ إدريس محمد علي برضه كان مستعد إنه يتعاون معي، بس
وطبعا كثير من الناس يقولوا عبد العزيز كسلان، وحتى الآن ما زال يعني يلبس يعني ثياب الآخرين، وبما إنه وصل وبقى معروف المفروض خلاص يتحرر من الحتة دي ويكون عنده أعمال. وهذا طبعا كلام سليم وكلام منطقي. وبعد الفترة الطويلة دي المفروض يكون عندك يعني أشيائك الخاصة وأعمالك الخاصة لأنك بقيت معروف وكده. لكن بيئة بلد الإقامة نفسها وتفاصيل كثيرة يعني ما ممكن ما تديك الدافع أو تديك الحماس إنك يعني يكون عندك أعمالك الخاصة وكده. وفي المقام الأول أنا أحب أنبه لحاجة، يعني أنا لما دخلت المجال أبدا ما كان في نيتي أحترف الغناء ويكون عندي ألبومات خاصة وكده، هو كان فقط حب للفن. ويعني أغنيات إدريس محمد علي لما كررتها الغرض منها أو الهدف منها كان إنه يعني أحيي بعض الأعمال التي يعني يمكن تكاد تكون يعني الناس نسوها، ومن باب إنه يعني أوصلها لأجيال ممكن ما عاصرت إدريس محمد علي أو ما سمعت الأغنيات دي من إدريس محمد علي. من الباب ده كان الدافع إنه أنا أتمسك بالخط وكده. وبرضه أقدر أقول يعني يمكن موضوع يعني حقق برضه جزء من الحاجات اللي أنا كنت. نعم. وأنت لازلت كمان يعني أنت لازلت شاب يعني والطريق أمامك، وإن شاء الله ما في أي مشكلة. إن وإن شاء الله يعني في مقبل الأيام إن شاء الله يكون في أعمال خاصة ويكون عندنا أشياء يعني. بتكتب شعرك تكتب شعر أستاذ عبد العزيز؟ والله ما أكتب، لكن محب للشعر يعني. طيب علاقتك بالألحان شنو؟ والله يعني بمعنى شنو؟ لحد الآن ما غنيت أغنيتك طبعا، لكن هل بتجد نفسك إنك مرات بتدندن وعندك صورة وتصور للحن ما؟ كثير جدا يعني. أحيانا ممكن أكون قاعد أقرأ في كلمات شعرية عجبتني، مثلا آخذ مقطع من البيت ببيتين 3 أبيات كده وتصور لها لحن معين وأدندن وألقاه فعلا يعني ظابط معي يعني. ففي حاجة زي. طيب إيش المانع إنك أنت تباشر؟ هو أنا يعني قناعة إنه الفنان إذا كان حيلحن عمل لازم يعني يتعلم يعزف على آلة، تحديدا العود مثلا، لأنه ده يساعدك إنك تبني الفكرة للحن نفسه وتتمكن من القصة دي. لكن تتخيل لحن معين وتمشي تديه لعازف مثلا ما حيديه بنفس إحساسك اللي أنت توصل بيه. طيب يا سيد الكريم، للحديث بقية في هذا المجال. التقيناك للمرة الثانية أستاذنا الفنان المبدع عبد العزيز مرانت في حلقة من برنامج نافذة ثقافية لإذاعة إرنا الدولية من باريس. شكرا لك، وإن شاء الله سنواصل معك الحديث. أعزائي المستمعين، كنتم مع حلقة في برنامج نافذة ثقافية، وفي الختام تقبلوا تحيات محدثكم أحمد شريف في الإعداد والتقديم، مع تحايا زملائي فتحي عثمان وبنيام سمعون. تحياتنا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشكرا مرة ثانية للفنان المبدع الشاب عبد العزيز مرانت. السلام عليكم ورحمة الله. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات والمستمعين الأفاضل، أهلا وسهلا بكم مجددا. وقبل ختام فقرات برنامجنا نقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. غياب إريتريا من التمارين البحرية لدول حوض البحر الأحمر. غابت إريتريا عن التمارين البحرية لدول حوض البحر الأحمر، والتي ضمت قوات من المملكة العربية السعودية وجيبوتي والصومال والسودان واليمن والأردن ومصر. وغابت إريتريا عن التمارين التي بدأت في يوم السبت الماضي في المياه الإقليمية للسعودية بدعوة من القوات البحرية السعودية. رئيس الوزراء السوداني يعرب عن تفاؤله بمشاركته في جلسات الجمعية العامة للأمم المتحدة. أعرب رئيس الوزراء السوداني الدكتور عبد الله حمدوك عن تفاؤله بالزيارة التي بدأها يوم السبت الماضي إلى نيويورك، لافتا إلى أنه سيلقي خطابا في اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة اليوم. قلق أممي من تصاعد العنف في الكونغو. أعربت مفوضية حقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة وعلى لسان المتحدثة باسمها مارتا هورتادو يوم الجمعة الماضي في جنيف عن قلقها البالغ إزاء تصاعد العنف المرتكب ضد المدنيين في منطقتي إيتوري وجنوب كيفو في شرق جمهورية الكونغو.
إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كان هذا موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. وفي الختام لا يفوتني أن أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم في حلقة جديدة من برنامج نافذة ثقافية والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا. لكم من زميلي أحمد شريف ومني محدثكم فتح عثمان ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة إرينا.